السلام عليكم. ماشينة رافعة XMG، هذه اسونات، وهذه اللي تكوبي ال rotation، هذه اللي تكوبي هذه اللي تكوبي الميكرو، هذه اللي تكوبي la flèche، هذه رياشة تاع ال refroidisseur، واحدة منهم première و deuxième. هذه اللي تخرج la flèche الكبيرة، هادو الضواو، وهادي ال essuie-glace، وهادي تخرج التلسكوب وتدخل قفلة. هادي دز كيما هاك تخرج، دير كيما هاك تدخل. هادي كلاكسون، هادي قفلة سيكور، هادي rotation، هادو ما يديروا والو. هادي الكلاكسون. نروحو للميكرو. الميكرو كي نديرو ال contact، هاي ال contact، كي نديرو ال contact هنايا هادي يشعل لنا الميكرو. كي يشعل لنا الميكرو كيما هكا نديرو OK. هاي وين هنا، هاي هنا تجيك flèche، دير OK، يبدا يخدم لك الميكرو، يبدا يخدم الميكرو. ندخلو الميكرو، تخشلو بهادي هنا، تخش الميكرو. هادو الاسهم، هاو كاين اسهم، تدي منه ولا تجيب منه. ها هنا تخرج la flèche هادي تاع العودة تخرج. ندخلو ال menu تاع l'ADU. هادي هنا دير huit bras، تخش لهنا باش دير huit bras. ها جيك هنا تزيد ولا تنقص، فهم، تزيد ولا تنقص، دير l'entrée تاعك، تزيد. 9 bras، 8 bras، 7 bras، 8 bras. كي نديرو 8 bras نديرو entrée OK. هنا يخرج لنا la flèche شحال خرجوا، واحدة ولا زوج، فاهم. كي نديرو هنا نديرو entrée بلي راه كلشي يمشي. هنا تاع الرجلين 100%. منين تبدل من رجلين؟ هذا تاع la flèche تهبط وكاتب flèche جيب هنا. ايه تهبط وطلع. كمل كمل. هنا نخرجو، نزيد نعاود نرجعو للميني. نخرج هنا، تخش الميني تحوس تريقل. ها نطلقي هادي تعطيك les langues، هذه اللغات، البلد اللي تحوس عليها تاع اللغات. حاول ترجع. لا درنا الانجليزية، دير OK. English، درنا ال OK، جاتنا ال OK. هنا هادو تاع الساعة، تريقل الساعة، تريقل الضوء تاع الميكرو، تنقص وتزيد. هادو سما الضوء اللي ينديكو. هذا اللي ينديكو، هذا اللي ينديكو، هذه تاع la flèche صغار وهذه كبيرة. منين تقلب la flèche صغير وكبير؟ هذه تخرج الكبيرة. ايه كيما وتهبطها لتحت صغيرة. صغيرة هذه تخرج صغيرة. ها كي تنديكي هنا، ها كي دير هنا، ها كي نديكو تحبس صغار. كي تبدا تخرج جيبوها الكبيرة. خلاص هذا ما كان. زين هذه هنا تبقى تصوني لك بلي راك رحت الاتجاه نتاع la cabine، la cabine تاع السياقه تبقى تصوني لك. هذه تاع الزيت، هذه تاع الكابل الاول. Trait. Trait الاول و trait deuxième. هنايا يجيك stop، هنايا تاع الكرعين بلي راهي في ال risque تبدا تصوني لك. هنا شتا. هذا مكان عندنا accélérateur. هذه ال accélérateur، هذه ال accélérateur، وهذه كي تخدم بال trait deuxième تبغي تخرج وتدخل. ايه.